سمعتوا شي شتا بعدا؟ الحمد لله. حاليا. داري الحمد لله صبات الشتا. اما راه كان كلشي كيلصقوه الجفاف، اي حاجة وخات جفاف. وديك النهار المراة جات عند راجلها، يا ويلي يا سي محمد ما قلت لي تتوحشتك. تبي غنقول عليك الجفاف، شوفي الجفاف، جفاف وتوحش، كاش توحش. جفاف العاطفي. ولكن الحمد لله هذا رمضان هو الوحيد اللي ما وقعوا فيه لا ترمدينات لا مطايفات، لاحظتوا ايه؟ يسدي خير. كانوا فرحانين. ما كيفكرش في العيد كبير حتى واحد ما كيفكر في العيد. ياه. وهذه القضية هذه ديال انه هذاك طيحه ديال واحد الاستنتاج اخر. شنو هو الاستنتاج هذا؟ زيد بعدا تبع كاع. انا تبعناك. شي راه عميق، اسمعوا دابا الحاجة فاش كتكون قليله كتكون رخيصة ولا غالية؟ كتكون قليله. كتكون غالية. وفاش كتكون كثيرة؟ كتولي رخيصة. انت فهمت. انا راه عارفين ما قلت شي حاجة جديدة. هادشي بحالو كيقول سوينغ. معلومات عارف ما.